الياس المالكي هو واحد الدري ولد جديده، عزيز عليه كره. اش ندير بانسان كيفيق باحساس وكينعس بالمالكي؟ قولي ندير بانسان كيفيق باحساس وكينعس بالمالكي. الدراري، تحياتي لولاد الوالديه. يلا كنت باغي نعرض عليا ياكل ماكدو، قلت ليه ما عمرك، قلت ليه ما تعاودها، وراه شاهد على الدري اللي ريميكس وهذاك، سيروا سولوه. فاروق مالو؟ ايه فاروق ما قال فاروق جاب لي الله فاش نتفرج باش ناكل. Sentences to get your point across. Problem, friend. Help me, please. You wanna have some الجراندي طوطو فحال في كل عام لحلمة ادو اللي فات المناسبة كانت السادسة ليه. راه كيف ما شفتوا في ال artwork كتب حلمة ادو وستة ستة ديال المنتخب هو سايس، كشرج دار ال capitaine في ال artwork. راه من 2017 وهو كل عام كيلو حلمة ادو في نهار 27 ديسمبر. احنا نقولوا علاش في وسط ال track ديال حلمة ادو السادسة غيجبد الياس المالكي فاش غيبدل l'instru ديال ال track، فين قال ما عندي ما ندير بانسان كيفيق باحساس وكينعس بالمالكي. الياس ما ترددش بانه رياكتي على شنو قال طوطو ويرجع ليه ال clash بال track حتى هو. اكثر من هادشي مشى حتى للحي ديال طوطو اللي كبر فيه وتصور فيه. في هذا الفيديو غنشرحوا كاع الاحداث كيفاش تطورات من حلمه ادو ديال طوطو لل track ديال الياس، كاع les détails اللي جاو باش تعرفوهم كاملين، حيت بانوا لي بزاف ما عارفين شنو واقع. ها. علاش ما عيطتيش عليا؟ ما عرفتش فين كنت، الدري جا بقى كيدور الاف. ترى كنت لتحت. صافي، حط ديك الامانه. كنت في الدار. زدنا 4000، خلينا. اش باغي دير بقى؟ اللعيبه. شنو هي اللعيبه؟ غنبيع التليفون وغناخذ ايفون 7 حي. قداك. غنبيع هذا بسميتها نضحك معاه. لا، شكون لا. هذا كيبقى يصوم؟ انا سير هذا. قول ندير dédicace لولاد الوالديه. قول ليهم ما عرفتش منين كيبقاو يجيبوا النمر تاعي. شنو هو ديك ولاد الوالديه حتى هي وحمزة ناسين. حتى ولاد الوالديه. ايه الوالديه. الدراري، تحياتي لولاد الوالديه، وراه احسن مدينة زوينه، وراه جابت لينا ابو شروان وحسن الطير، مدينة كبيرة الوالديه. يلا صافي، فرحتي؟ عطاك شي واحد شي حاجه؟ لا، وحد اللي كيبقى يصوني تسمع طعم. يلا سير سير. ولاد الوالدية راه واعرين. راه عندي صاحبي عنده لوطيل تما. قبايح كيضاربوا باراسولات. ايه، ديك النهار قردوا واحد. الياس غنبيع هذا وناخذ ايفون. كيتحامى. دابا هذا نقول لك كنت باغي نصور حد الدري، كاميرا مضبه. كاميرا واو. كاميرا كحلة، كاميرا واو واو. يلا سير سير سير، انا نقضي غرض، الله يحفظك، وسير ليزيات عندك تحفظ لي عليهم ديال الايفون، راه في البيت، سمعتي؟ الله يحفظك الله يحفظك، ونتفرج ليا بلاصتي، فهمتي؟ باش انا نهبط مسخسخ وتا انا نتكمل النعس، صافي. حيد. نقي الدنيا تما وحيد، لا كاين شي والماس ولا شي كاميرا حاجه. واو واو، كاميرا واو واو. يلا كنت باغي نعرض عليا ياكل ماكدو، ولكن ما تخدمش لي ماكله الزنقه، باقي صغير، باغي نطلعو بحال هالاند انايا complexe. بالضبط، هنا تفرج في كلشي وتفهم كلشي، وغادي نوقفوا شوية على التراكات بجوج ونحللوهم. زيد عليها انه خرج واحد الفيديو كيوضح كيفاش الياس سجل ومشى لبنجديه، يعني خرج behind the scenes ديال ذاك ال track وديك التصويره في بنجديه، اللي نخليكم lien ديالو first comment وال description اللي بغى يتفرج فيه ويعرف كيفاش الياس داز من جديدة لكازا ودار داك الشيء كامل. هو قبل رجع معك ديك s'abonner كري درتيها، شوف لتحت باش نطول عليكم ونخليكم مع وما عندناش مع الكسالى. قبل ما نبداو كنبغي نوضح واحد الحاجه، هي انه انا كنعرفهم بجوج، كنعرف طوطو وكنعرف الياس، كندوي معاهم، mais راه غنكون موضوعي في هادشي اللي غنقول، ما غنجي من حتى شي واحد بحال ديما. و by the way، لا شي واحد كيتسحاب لي غنجي من شي واحد، راه حتى واحد فيهم ما مفولوين، donc عندي حرية التعبير. نبداو بال track ديال طوطو، ال rappeur الاكثر streams في المغرب. اول track ديال طوطو في المسيرة ديالو كان هو حلمه ادو الاولى اللي لاحها نهار 27 ديسمبر من 2017، وولات عادة عنده انه كل 27 ديسمبر من كل عام يلوح track ديال حلمه ادو، الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، ودابا جات السادسة. طوطو كل عام كيعبر عبر هاد ال track ديال حلمه ادو داكشي اللي دوزو في العام وال mood ديالو كيفاش كان داير، وكيوجه بعض الكلاشات روابا معنيين. يعني بكل اختصار، اكثر track عنده مكانه عاطفية عند الجراندي طوطو هو حلمه ادو، وهو اكثر track كيعطيه اهمية. شوفوا كيفاش كيخدموا، راه normalement ال durée ديالو كتكون طول من track عادي. شوفوا les beats كيفاش كيخدم، normalement كيدير جوج حتى ثلاثة les beats في track واحد ديال حلمه ادو، لدرجة انه ال documentaire ديالو سماه حلمه ادو باش تعرفوا الاهمية ديالو. هنا كلشي بخير، mais شنو هو السبب هاد الروينه كاملة اللي ناضت؟ هي شنو غيقول طوطو في ال track ديالو حلمه ادو 6 دقيقة 4:31؟ اش ندير بانسان كيفيق باحساس وكينعس بالمالكي؟ قولي ندير بانسان كيفيق باحساس وكينعس بالمالكي. زعما راه الناس اللي كيتفرجوا كيفيقوا كيتفرجوا في احساس ودنيا داك الراجل، واللي كيتفرجوا في الياس المالكي اللي كيستريمي ما عندهم ما يدير بهم وما عندهم ما يضيفوا ليه. وهنا فين يدخل الياس، شافوا جبدو ويدخل لي by the way. الارقام اللي كيحققها دابا خيالية الاخوان، ما عمر شي واحد في المغرب ما سبق ليه دارها في stream، je pense حتى في العالم العربي من غير ابو فل في ديك ال donation ديال المليون. سواء كان عندك معاه ولا ما كتحملوش، الارقام ما كيكذبوش، راه كيضرب في stream اكثر من 84 الف واحد وهو غادي تصاعديا، بحال يضرب 100 الف اليوم. البارح طلع ال tendance في شي خمسة الدول، الله. الله يكمل والله يزيدو، لدرجة انه فات IShowSpeed، داك الامريكاني اللي درنا عليه جوج فيديوهات في stream، هو اشهر واحد كيستريمي في العالم. بكل بساطه، الناس اللي ما كيعرفوش الياس المالكي شكون هو، نعطيكم شرح بسيط. كاين اللي ما كيعرفوش، bien sûr كاين بزاف كيعرفوه، اما اللي كيعرفوه اكثر من ما كيعرفوش. mais بالنسبة كاين شي واحد ما كيعرفوش، هو واحد الدري ولد جديده، عزيز عليه كره، surtout القديمه، راه التونيات اللي كتشوفوا ديما كيلبسهم rétro، مولوع مارادونا وكيفاش لعب في نابولي الى اخره. بدا باللايفات في انستغرام وداز مؤخرا اليوتيوب كيستريمي. فين ال content ديالو ترفيهي، كيدير شوية ال gaming وكي entertainي ال public وكيضحكوا ب des réactions على مختلف les personnalités publiques ديال الويب المغربي. كل نهار كيطلق stream في الليل اللي كيطول ما بين ساعتين حتى ل6 السوايع. وال concept ديالو اللي ديما كيقولها هو ما تاخذش داكشي اللي كيقول بجديه، فراه ترفيه داكشي، surtout لا انتقدك راه طالقه كيضحك. غدير غلط مثلا لا جبتك في شي stream وخديتي داكشي اللي قال عليك بجدية وتعصبتي ورياكتيتي وجاوبتي الى اخره، كيف ما دار مثلا الموتشو مؤخرا فاش لاح عليه story، خد داكشي بجديه، وبزاف الناس اخرين اللي غندوزو لهم. هادشي باش تعرفوا شكون هو ال concept ديالو، ماشي قبل ما يجي ال clash. المهم، الياس وصلاتو ديك النوطه عليه ديال كيفيق باحساس كينعس بالمالكي. bien sûr جاوب طوطو ورياكت عليه، نخليكم على اللقطه، بل رياكت على ال track كامل. قولي شندير بإنسان كيفيق بإحساس وينعس بالمالكي، groupe بغاش من اللهم ينعسوا بيا انا ولا يتصنتوا ليا في الداسيات. فين مورا داك stream كلشي هجم على طوطو في les commentaires، سواء انستغرام ولا يوتيوب، دخلوا تلقى اكثر من 20,000 commentaire. الياس ما غيوقفش هنا، بغى اللي غيمشي حتى للحي اللي كبر فيه طوطو، اللي هو بنت ديالي by the way، ماشي عادي طوطو، حتى بونو تزاد تما، وغيتصور فيه مفاكي ك clash. هنا فين طوطو غيخرج مورا ديك التصويره اللي دارت boom في انستغرام وغيلوح جوج ديال les tweets. الاولى فين يقول ليه انه هو ما ساكنش في بن جدية، راه ساكن في بورسيجور دابا، والثاني اللي قال لي ان هذا الفعيل ديال انك تمشي لشي حي وتفاكي الى اخره ما كاينش مولاه، déjà خلاه في ايامات البنش في 2018، ايامات صيفط ال localisation. هما les tweets. المهم، هادشي بقى حتى هكا، كلشي كيتسحب لينا ساهله، لا، mais حتى واحد ما كان عارف ان الياس كان كيوجد diss track، وهذيك التصويره في بن جدية كانت على ال cover ديال ال track. فراه لاح ال track قبل من راس العام، وحاليا فايت 130 الف like. راه حتى شي rappeur ملي لاحوا تراكات هذا العام ولا فات السيمانة اللي فاتت ما ضربوا هاد الاعداد هادي. و by the way، هذا ماشي اول track ديال الياس، بل ال track الثاني. الاول لاحوا على المورفين فين كلاشا حتى هو سميتو مول الشي. ال track ديال الياس حتى هو entertaining بحال ال concept ديالو، يعني ضحك، نشط، entertainer، ما تاخذش داكشي بجديه. track مسامبل على instru ديال MGK، Machine Gun Kelly، داك خونا اللي كان كلاشا امينيم. عرفتوا شنو؟ جيو رياكتو عليه. by the way الاخوان، راه ف la chaîne ديالنا كاملة رياكتينا على ثلاثة الناس، حتى شي واحد اخر. رياكتينا على بوز، على ديزيدروس وعلى طوط، ودابا على الياس. by the way كنا درنا حتى على التسولي، ما تمسح لينا الفيديو. خليكم مع review ولا reaction. المهم، انا خليكم هنا اللقطة كيف ما كتشوفوا، ها هي الدقيقة 4:31، هنا فين غيجبد الياس. سمعوا، الياس بالمالكي، هاد les 2 secondes هما اللي خلقوا هادشي كامل. المهم، هنا الياس غيعاود يلوح track ديالو. by the way راه لاحو حتى في سبوتيفاي، الا بغيتي تحطو في story ندخلو نتفرجوا، ها هو، ونديرو عليه review. okay، هذا الستوديو. انا هذا دايوس، انا هذا، انا اللي هذا الفيديو. PPF في كازا. by the way راه في الاستوديو على حسب ما وصلني كان معاه بوقال، كيرا والتسولي والدري. الحمد لله يا ربي. بعد يا ربي، الحلم ديالي دابا هو نلقى مناض اخرى. يا ربي يا ربي يكون جايب جوج، يا ربي يا ربي. اللي جبت عليه هادي اللي ما عقلتش هو الحوا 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 الحوا. انا خويا صبح صبح يا عمي، الحق مناض اخرى عندك، النار جات وحده. الياس بالروجه، واش عاونوك شي لعيبة في الكتابة ولا كذا ولا كلشي درتي نتايا؟ جاوب. شوف، نجاوبك فاروق. مشيت الاستوديو انا على حساب الخدمة اللي خدام مع الناس اللي غادي خدام معاهم عليها، بانني غنمشي الاستوديو خاوي، ما غيدخل لي حتى واحد. كنمشي كنتفاجئ بكاينين دراري اللي déjà كنعرفهم انايا. سلام سلام، بركنا تكيفوا مشغولو، حنا درنا الموسيقى. الدراري بغاو هكا يعاونوني، قلت لهم عمرك، قلت لي ما تعاودها، وراه شاهد على الدري اللي ريميكس وهذاك، سيروا سولوه. حليوه تا هو راه نوينا appel vidéo. لا، انا جيت، انا الكتابة كنت كاتبها هذه مع سمينا تحركت بوحدها. بسم الله الرحمن الرحيم، باب مسدود، حيت اصلا هنا ال track كتبته ورا مقطع داك stream اللي كنت كلاشيت فيه. فاش شفتها وراها بشي 25 دقيقه، 45 دقيقه، 17 دقيقة تكتب في هذاك ال track وسهله. انا غنمشي ما عندي ما ندير. انا ما حد بوقال مني سمعني دخلت بديك اللعيبة ديال راه والله ما فاهمين هذا ال concept، راه كاع ما كنرابي، كون جيت كنرابي فهمتي. مع بوقال سمعها، ضربت عليه بحال هكا من تحت النار، بان لي شد راسو وخرج. كيفاش شد من راسو؟ كيفاش طلقتي instru؟ كيفاش ترابيتي عليه؟ ما سجلتيش سطر سطر، واحد القنويه، واحد التمركين، راه هاليلويا. عرفتي، راه واحد التمركين، بديت كندير وتعريت بودر. سول كيرا وسول بوقال وتسولي وكذا واشم. انا راه كلي وشام هنايا بحال هذاك ال rappeur الميريكاني، راه كاريزما اخرى. سول الدراري اللي كانوا بحال شي حكيم. سمحوا لي الدراري ولا شهيناكم. هادشي ما فيه ما يتقال، ما عندكم التشهى والله. دابا غنجاوب فاروق بحال شي حكيم صيني كبير عنده شي 120 عام، وغيجاوب شي تلميذ، حيت فاروق خويا وعزيز عليه، وغنلعب معاه فيفا. دابا خويا فاروق، هاد الحطه السبرديله خديتها ب 4400، السروال خديته ب 170 درهم، القبيه خديتها بشي 100 وقيلا شي 100 شي 2600 ريال. التقيشرات راه قلت لكم ديال وايكيكي كنشري 8. ومثلا هذا الولاد الجديدة بقاو تقداوها من المدينة وكذا، والناس اللي عندهم ال style ديال الكوبرا وداك الشيء راه كيمشيو لكازا، داك الشيء عندهم تما. اما الا كنتي كتلبس غير هاد ال style تقدر لك من جديدة ولا ما تبقاش. وروجوا لي القيصريه ديال شارع فرنسا، ديال قيصرية فرنسا، قيصرية بالفقير، ونخدموا حنا جديدة، نخدموا هاد البلاد، ما نبقاوش نتقداو من كازا. علاش حنا نمشيو نتقداو؟ مالنا حنا ما عندناش. راك تبانوا ليهم بحال بلا ما نبدا نسمي القاعدة الجماهيرية كبرات. تقدى ليا من هنايا ولا انا نحل لكم شي محل ديال الكوبرا وغنبرك به فرعون، نبرك فيه فرعون، ونوليو تمشيو تقداو تما فابور فابيليك. يعني كنت كعاوني يا صاحبي، intelligent. كمل اخويا فاروق réaction. شتي قلت لك، راه قلت لكم راه fan ديال مارادونا عزيز عليها، وجبد عاوتاني هنايا. المهم انا راه ما كاين ما تشرح، كلشي باين، كلشي واضح. طوطو جينا ل BNG City Block، ضربنا فوطو، دخلت البوطو كمارادونا. قول تحياتي للناس ديال جديدة فاروق، مرة جاية في الفيديو جديد. وقول تحياتي للناس ديال ازمور تما، حيت ازمور هي اول مدينة في المغرب وتهزوا كتوبة من ازمور وتحطوا في فاس. ازمور سيدوي على اخويا ودير على شي review اخويا فاروق، ودير على جديدة شي review. جي الملاح، جي لها الشورت الصيف ونطلعك الملاح والله، وكاميرا وقد تصور. مرحبا بك اخويا فاروق، جي عندي شي نهار. منهم بزاف اللي طلعوهم وحدين اخرين. قال لي زعما الياس عنده الهيبة ديال سكارفيس كيخلعها تشوفو. لا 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 خويا فاروق غلط، انا عنيت بسكارفيس الاسد، انا حاجة واش نتشبه بانسان، انا عنيت سكارفيس السبع الاسد لا كنتي كتعرفو. قال لي انت مسطر سنيده، مسطر سنيده هي الكوكا، زعما اش باغي كاع تصنع، حتى طوطو في سالينا بقى له سريده بريدة فنيده، فهمتوا هاد ال concept؟ راه قلت لكم هو ما تاخذش هادشي بجدية، راه entertainment. By the way، كيف ما كتشوفوا راه ضرب 135 الف like، حاط بن جديد في ال localisation غادي المليون. المهم هذا كان هو ال clash ديال الياس. Je pense انا بعدا احسن من داك اللي دار على المورفين، طلع في ال niveau، فكرني في ايام ديال ال youtubers فين كانوا كيتكلاشيو دابا. لا شوف، انا حاله خاصة اخويا فاروق لايف، انا الراب وراه تقدر تسول مروان، هذا هو الولدين واحد فينا، ويا ربي نلقاه يا ربي نلقاه. تقدر تسول مروان. انا ال clash هذا ديال طوطو كنت غنسجلو جديدة وكانت غتخرج غير réaction، غيكون داكشي بسيط. وبعد ما دخلوا الدراري ديال كازا قررنا باش نمشيو نديرو هاد ال track، حيت هذا راه انجاز تاريخي كندوي لك عليه انا خويا. خاصني نمشي ندير معاك شي لقاء في الديسكورد بلاتي. طلعت الدراري، غنمشي نزيد واحد معايا اخرى. طلعت والله غادا زوينة مع فاروق، يا ربي نلقاها في الديسكورد. طلعت ندير معاه لقاء صحفي على ال track، فهمتي، وغيلوحو بقينا باش نطلعو الدراري، ولكن غتصبروا شوية. فاروق فاروق غاب وحدي وكان اتيري وتا بقيت ساكت public غيقول اتيني.